عارفين ايه الصوت اللي دايما بنهرب منه؟ ايوه، هو صوتنا الداخلي. يمكن عشان دايما عايز يقولنا الحقيقة اللي احنا مش عايزين نسمعها. وفي وسط دوشة الحياة الصوت ده ساعات بيختفي، بس عمره ما بيموت. زي البحر كده، مهما عليت الأمواج على الشط بتفضل أعماقه هادية وساكنة. جوه كل واحد فينا بحر، فيه خوف وأحلام وإجابات على كل الأسئلة اللي تعبنا واحنا بندور عليها بره. جرب مرة تسكت وتسمع نفسك وتشوف صوتك الداخلي بيقولك ايه. هتلاقيه مش بيخوفك، ده أكتر حد عايز ينقذك، بس انت اسمعه.